يا أهل العراقين، أما قد جاءكم والي الهمم، فكان منه تسخير السيوف وشد الهمم، فليكن كسر شوكتهم واستئصال وحودهم على أيديكم وبسيوفكم. وإلى متى بقاؤنا هنا؟ هذا المكان مكانكم حتى يهلك الله الخوارج. ولم تحبسنا في هذا المكان؟ سر بنا إليهم فمعهم إن اجتمعنا عليهم بشيء. على رسلك يا ابن الجارود، على رسلك، فإن حجاج الذي سيركم وقد استمهل حتى يلحق بنا، فتكون منه بادرة المسير. بل إن أعطياتنا حقا لنا، نعم حق لنا، حق لنا، حق لنا، حق لنا، حق لنا، حق لنا، مثلما أن حسن البلاء في القتال حقا لمن سيرنا. يا ابن الجارود، لا تسر أمرا ليس هذا أوانه، فلم يشرع السيف أم يسيل الدم بعد. بلى، إن كنت لا تملك هذا الأمر فإنني أسير برهط من الرجال إلى من بيده الأمر. ويحك ويحك، أتشق الجمع؟ ارجعوا ارجعوا.